ميكانيكال فنتليتور. احنا بدأنا في سلسلة الريسبيراتوري سيستم بقالنا فترة، وبدأنا من الأول خالص شرحنا الفسيولوجي والاناتومي والريسبيراتوري سيستم، دخلنا على الأكسجين ثيرابي، وشرحنا بعد كده الميكانيكال فنتليتور، ازاي ان احنا اول التتييب ازاي انا بتيب البيشنت، وكمان اتكلمنا على البارامتر. النهارده هنتكلم على المودز. طب انا بحط البيشنت، انا هختار انهي مود انا هحط البيشنت عليه، ايه الحاجات اللي المفروض اكون فاهمها وعلى علم بيها لما البيشنت بيكون على مود معين. ان شاء الله النهارده هنشرح وهنتكلم على الفنتليتور مودز، وهيكون عندنا سيشن اخيره هنتكلم فيها على الكير اللي انت هتقدميها للبيشنت في الفتره ديت، بلس الويننج بروسيس. النهارده لما اجي اقول ان بيشنت هينحط على مودز معين من الفنتليتور، انا لازم ارجع شويه ورا وافتكر واقول هو انا ليه اصلا كنت حاطط البيشنت على ميكانيكال فنتليتور. هل ده بسبب ان في لانج باثولوجي عند البيشنت، هل ده لانج باثولوجي كوزز، ولا ده الاذرز زي مثلا بيشنت اندر جنرال انستيزيا وانا هحطه على الميكانيكال فنتليتور، فبالتالي انا هحط البارامترز بتاعتي هتبقى فيسيولوجيكال، يعني قريبه جدا من الفيسيولوجيكال ريت، لان البيشنت ما عندوش مشكله في اللنج، او ان البيشنت ده مثلا في باثولوجي زي اللي يكون في اوبستراكتيف او ريستريكتيف. على سبيل المثال مثلا لو انا قلت اوبستراكتيف، فالبيشنت ده في مشكله في الاكسهاليشن، في الاير ويز عامله مشكله في الاكسهاليشن، فالبيشنت ده بيبقى عنده اصلا حاجه اسمها الاوتوبيب، اللي هو زي ما انتم عارفين البيك اندكس فيرتر بريشر هي عنده اصلا عالي، فبالتالي انا مش محتاج احطه على بيب قليل جدا عشان ما فرقعش الالفيولاي. زي بيشنت سي او بي دي، انا بحطه مثلا، انا هحطه على السبابه او البيباب، فانا ببقى عارفه، لازم ابقى اساسا من الاول كده انا عارفه البيشنت اللي انا هحطه ده هو انهي كاتيجوري، هو انا ليه حاطاه اصلا، ايه السبب. وقلنا قبل كده لازم اكون حاطط جول من الاول في الاول، يعني انا حتى لو انا خلاص حددت السبب بتاع البيشنت اللي انا هحطه عليه، سواء كان في لانج ديزيز او لانج باثولوجي او اذر، زي ما قلنا بيشنت اللي هيتحط الجنرال انستيزيا، او البيشنت مثلا ديسكو ماسكيل تحت ال8، فانا هحطه الفتره عشان امنع الاسبيريشن او كده، فانا ببقى محدد. تاني حاجه انا حاطط لنفسي اهداف انا حاططها، ان انا مثلا انا قلتها في المحاضره اللي فاتت، عايزه اقلل الورك بريس مثلا كهدف بالنسبه لي، فانا بشوف ايه الاهداف اللي انا حاططها، بناء على الاهداف اللي انا حاططها بناء على الكوزس، ونقول ان انا ايه الاسباب اللي خلتني احط البيشنت على ميكانيكال فنتليتور، ايه الاهداف اللي انا عايزه احققها. بناء على الاسباب اللي خلتني احط بيشنت على ميكانيكال فنتليتور، بناء على الجولز بتاعتي اللي انا عايزه اعمل لها احققها اتشيفمنت اثناء الفتره اللي البيشنت فيها على الميكانيكال فنتليتور، فانا بحدد المودز وبظبط البارامترز بتاعت الجهاز. ولازم برضو تكونوا عارفين ان من اول يوم البيشنت بنحط فيه على الميكانيكال فنتليتور انا ببقى حاطه البلان بتاعت الويننج، انا عارفه ان انا هفصله. اللانج باثولوجي اللي ممكن تخليني احط بيشنت على ميكانيكال فنتليتور في الاوبستراكتيف فيرسس ريستريكتيف ديس اوردر. اوبستراكتيف ديس اوردر هي المشكله عندي في الاكسهاليشن، الهواء مش عارف يخرج، في ناروينج في الايروي زي ما انتم شايفين، فالهواء فيه صعوبه في الخروج، فالبيشنت ده بيتصف ان هو اصلا عنده حاجه اسمها لوتوبيب، اللي هو البيك اندكس فيرتر بريشر بتاعته اصلا عالي، فبيشنت زي ده الطبيعي ان ينحط على البيب قليل لما ينحط على ميكانيكال فنتليتور. طبعا البيشنت ده برضو زي ما احنا قلنا بياخد برضو ليه فارماكولوجيكال تريتمنت، كورتيكوستيرويد، ادرينالين، ليه ميديكيشنز. هو الميكانيكال فنتريتور هو سبورت لفتره، يعني لحد ما يتم الفارماكولوجيكال افكت تاثر ويبدا البيشنت يتحسن. تمام. طيب انا عندي نوع تاني اللي هو الريستريكتيف ديس اوردر، اللونج اصلا مش كانت اكسباند، مش عارفه تتفرد بشكل كويس، سواء كانت المشكله في اللونج او مشكله في البلوره او مشكله في الشيست وول. بيشنت مثلا عنده في شيست وول ويكنس، في ويكنس في الماسلز، في دامج في للنيرف اللي بتغذي الشيست وول. بيشنت الاوبيزيتي مش قادر اللونج اكسباند بسبب الحاجات الكتير. بيشنت سكلوزس برضه نفس الكلام، الماسل
مش قادر اللنج مش قادر تكسباند، مفيش بسبب احنا حكينا للفسيولوجي بتاع الريسبيراتوري سيستم، قلنا ان وضع العمود الفقري مهم جدا عشان الاكسباندنج. احنا قلنا من ورا ازاي البيشنت المساحه من ورا ومن قدامه من تحت من عند الديافرام، فبيأثر البيشنت بنيورو ماسكولار ديزيز برضو لو عنده مشكله نيورو ماسكولار ديزيز، بيشنت نيموثوركس، كل دي ريستريكتيف لانج ديزيز. البيشنت ده محتاج مثلا ان هو ينحط على بيب بيكن سبيرت بريشر عالي شويه. فدي اللانج باثولوجي اللي ممكن بسببها البيشنت حاطه ميكانيكال فنتليتورز. في اذرز احنا قلنا زي مثلا جلاستوماسكيل، لو قلنا البيشنت 7 مثلا اقل من 8، فالبيشنت ده ريسك اكتر ليه ان هو يحصل اسبيريشن، فانا محتاج ان انا احطه، بس احطه على فنتليتور. طبعا انا بحطه على مينيمال سيتنج، يعني مثلا ممكن اقول ان انا احطه على الاف اي 2 بتاعه على 30%، يا دوبك ان انا لان هو ما عندوش مشكله اصلا، هو ما عندوش مشكله في اللونج، فانا الانيشال سيتنج بتاعته لوجيكال يعني تحط على نير من الفسيولوجيكال سيتنج. دي نقط مهمه احطها في الاعتبار بتاعي في اعتباري لما اجي احط بيشنت على ميكانيكال فنتليتور، عشان كمان اقدر افهم المودز بتاعت الفنتليتور. طب ايه انواع المودز اللي انا ممكن احط البيشنت عليها؟ عندنا 3 controlled modes، supported mode او spontaneous mode والcombined mode mix. control modes volume control، pressure control او pressure regulated volume control اللي بسميه BRVC. supported او spontaneous mode مش مثال pressure support سباب، الفوليوم support. والcombination mode انا combine بالاثنين زي SIMV mode VC volume control plus BS اللي هو pressure support، او SIMV pressure control plus pressure support SIMV BRVC plus BS pressure support. ده الكومبينيشن الميكس بين الاثنين كنترول والسبورت. فببساطه الكنترول مودز هي الابر هاند للميكانيكال فنتليتور، هو اللي بينيشيت سواء كان تايمينج تريجر او بيشنت تريجر. تايمينج تريجر ان انا ظابطه الميكانيكال فنتليتور مثلا اللي كل ثانيتين في بريس، فالانسبيراتوري فالف هيفتح، الاكسبيراتوري فالف هيبدا هيقفل كل ثانيتين. او ان انيشيت التريجرز باي البيشنت، يعني البيشنت في فلو او في سنسور بيحس الفلو او بيحس بريشر من البيشنت، هو هينيشيت البريس، فهو هيديله الفوليوم اللي انا عايزاه اللي هو البيشنت متحدد وان انا محدداه على جهاز الفنتليتور. طب للسبورتد لا، هو بريس سبونتينيوس، البيشنت هيبداه بس الفنتليتور هيسبورتد للنفس اللي البيشنت بداه، تمام، اللي هي تريجر البيشنت تريجر، تمام. مش زي الكنترول ان انا زي ما انا قلت هو سواء كان تايمينج تريجر او بيشنت تريجر، فانا ادجست للبارامترز او الكميه اللي انا عايزه اديها. كومبينيشن مود هو انا كومباين بقى، انا هكومباينيشن بين الاثنين، بين الكنترول والسبورت. هتبان دلوقتي في الشرايح اللي جايه،